Salut et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Alors, la vidéo ديال اليوم غادي نشوفوا les branches infinies. Les branches infinies, une leçon très importante اللي كتمكننا من اننا نرسموا une courbe représentative d'une fonction. إلا ما كناش شادين les branches infinies, ça sera impossible اننا نرسموا la courbe d'une fonction. D'accord, donc vous vous concentrez avec moi et j'espère bien à la fin de la vidéo تكونوا شديتوه معايا مزيان. Donc on commence par par la première chose, donc lorsqu'on a la limite d'une fonction f de x, quand x tend vers a, كتساوي لي l'infini. شنو هي la représentation ou l'interprétation pardon géométrique ديال هاد le résultat. Donc هنا كنقول باللي c de f admet une asymptote verticale d'équation x égale à a au voisinage de plus ou moins l'infini. D'accord? Donc شنو هي une asymptote verticale؟ هو مقارب عمودي. دونك شنو هو مقارب عمودي؟ مقارب هي وهو واحد لا دغوات اللي فاش كنرسموها في لو روبير ديالنا لا فونكسيون اولا لا كورب ديال لا فونكسيون كتبقى غاده وكتقرب لينا لهاديك لا سامبتوت لهاديك لا دغوات اللي كتمثل ليا لا سامبتوت ديال لا سامبتوت فيرتيكال. داكوغ؟ دونك نشوفوا ان اكزامبل. مثلا عندي لا ليميت، عطاوني واحد لا فونكسيون حسبت ليها لا ليميت كون اكس طون فيغ 3 وعطاتني لانفيني. دونك هنايا فاش كنبغي نرسم هنايا نورمالمون l'interprétation ديالها غادي نقول c de f admet une asymptote verticale d'équation x est égal à 3. هنايا a عندي هي 3. دونك فاش غادي نبغي نرسمها في ان روبير كتشوفوا معايا سي لا droite qui est représentée en rouge. كنمشي كنشوف x est égal à 3 وكنرسم المستقيم الموازي لمحور الاراتيب والمار من نقطه 3. دونك هذه هي لا سامبتوت فيرتيكال ديالي. مي لا كيسيون كي سو بوز هي لا فونكسيون ديالنا اولا لا كورب ديال لا فونكسيون ديالنا كيفاش غادي تكون، كيفاش غادي نقدروا نرسموها. هنايا عندي 4 ديال لي كا. داكوغ؟ شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم فاش كتكون عندي اون اسامبتوت فلا كورب ديالي كتبقى غاده وكتقرب ليا لهذيك لا سامبتوت. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا عندي لا دغوات كتبقى غاده وكتقرب ليا لهاد لا دغوات هادي كي طون روج. لا ميم شوز ايسي. دونك هنايا عطيتكم لي 4 كا بوسيبل مي على حساب التمرين غادي نختاروا غير ان سول كا. داكوغ؟ دونك على حساب المعطيات وعلى حساب التمرين اللي كيكون عندنا. هنايا وريتكم غير لي 4 كا بوسيبل. Nous la deuxième chose, lorsqu'on a la limite de f de x quand x tend vers l'infini كتساوي لي b. Donc في الاول شنو كنا درنا؟ كنا حسبنا la limite de f de x quand x tend vers واحد العدد. Par contre هنا العكس quand x tend vers l'infini وخرج لينا واحد العدد. Donc شنو كنقول هنا؟ كنقول بلي c de f admet une asymptote horizontale d'équation y égale à b au voisinage de l'infini. De plus ou moins l'infini. Donc هنايا اسامبتوت فهمناها هي مقارب، اوريزونتال هي افقي. دونك فاش كنبغي نجي نرسم باغ اكزومبل هنايا عندي لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ لانفيني عطاتني جوج. هنايا بي غادي العدد بي غادي يكون هو جوج. ففاش غادي نجي نرسم غادي نشوف في محور الاراتيب فلاكس دي زوردوني غناخذ لو بوين y est égal à 2 وغنرسم une droite qui est parallèle à l'axe des abscisses en passant par le point 2. عاوتاني غادي نقولوا كيفاش غادي تكون هاد لا كورب هادي بارابور لهاد لا سامبتوت. دونك هنايا عندي 4 ديال لي كا كيف ما كتشوفوا لا كورب كتبقى غاده وكتقرب ليا لا سامبتوت. لا ميم شوز ايسي دونك هنايا عندي لي 4 كا بوسيبل. داكوغ؟ كيف ما قلت لكم هنا عطيتكم لي 4 كا بوسيبل مي على حساب التمرين كنشوفوا واش كنكونوا حاسبين لا ليميت في بلس اولا موان لانفيني، واش لا كورب كتكون سور اولا سو هذيك لا سامبتوت. دونك سي سكون فا فوار بار لا سويت في quelques exercices pour bien comprendre هادشي اللي كنشوفوا دابا. دونك هنايا في لو troisième cas عندي لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ لانفيني خرجت لي لانفيني. دونك هنا عندي لانفيني وهنا عندي لانفيني. هذه سي امبوسيبل، ما عندهاش شي انتربريتاسيون جيومتريك. شنو كنجي ندير نحسب لا ليميت دو اف دو اكس سور اكس. كنحسب اف دو اكس سور اكس. الا خرجت لي لانفيني دونك كون اكس طون فيغ لانفيني خرجت لي لانفيني، هنا كنقول باللي سي دو اف ادمي اون برانش بارابوليك de direction l'axe des ordonnées au voisinage de plus à la moins l'infini. Donc une branche parabolique. شنو هو الفرق ما بين une branche parabolique et une asymptote؟ Une asymptote قلنا هي مقارب. Par contre branche parabolique بالعربيه هي فرع شلجمي. فهنايا الفرق بيناتهم هي لا فونكسيون لا كورب ديال اف كيفاش كتصرف
فاش كيكونوا عندي هاد جوج قلنا في الاول لا فونكسيون لا كورب كتبقى غادا وكتقرب ليا لديك لاسامبتوت. باغ كونطخ ايسي لا كورب كتبقى غادا وكتبعد من هاد لا دغوات هادي. باغ اكزومبل شوفوا معايا هنايا، عندي هنايا هذا هو l'axe des ordonnées. D'accord, هنا يقولنا une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. Donc ها هو l'axe des ordonnées. ما عندي ما نعاود نرسم. C'est ce qui est représenté en rouge. La courbe représentative ديال f قلنا غادا وكتبعد. Donc une fois كنشوفوا branche parabolique كنقولوا la fonction غادا وكتبعد لينا على هاد la droite هادي، على هاد l'axe des ordonnées. Donc comme vous voyez كتبعد ولكن واحد الوقيته غادي تبقى غادا وغتبقى غادا موازيه ليا l'axe des ordonnées. La même chose ici, la même chose ici et la même chose ici. Donc هادو هما لي 4 cas possibles. الا ما خرجتش ليا هنايا، دونك هنايا قلنا خرجت ليا لانفيني، هنا الا خرجت ليا لا ليميت ديال f de x sur x خرجت ليا 0. دونك هنايا شنو كنقول بلي c de f admet une branche parabolique de direction l'axe des abscisses. قبيله فاش خرجت ليا لانفيني قلنا de direction l'axe des ordonnées. Maintenant on a l'axe des abscisses. Comme vous voyez l'axe des abscisses هو اللي قلنا représenté en rouge، وهنايا عندي c de f كتبقى غادا وكتبعد ليا على l'axe des abscisses، ولكن في ان certain moment غتبقى غادا وهي موازيه ليا حتى موازيه مع l'axe des abscisses حتى لانفيني. La même chose ici. Donc هادو هما لي 4 cas possibles. كيف ما قلت لكم قبيله بالنسبه لاسامبتوت فعلى حساب التمرين في اينا دومين كنخدموا في اينا هنايا يكون اكس طونفير واش بلس لانفيني ولا موال لانفيني. باغ اكزومبل الا كانت هنايا بلس لانفيني فانا غنكون كنخدم من هنايا من 0 بلس لانفيني، وغادي يبقاو ليا هاد لي دو كا واش الفوق ولا لتحت. هنايا عاوتاني غادي نشوف واش لا كورب غادي تكون سور لاكس دي زابسيس او لا سو لاكس دي زابسيس. C'est ce qu'on va voir par la suite. Des exemples. Donc نشوفوا le troisième cas. Donc هنايا مازالين حنا في نفس الحاله فاش f de x quand x tend vers l'infini كتساوي ليا l'infini. حسبنا f de x sur x خرجت ليا l'infini، حسبنا f de x sur x خرجت ليا 0. maintenant هنايا فاش كنحسب لا ليميت ديال f de x sur x وكيخرج لي واحد العدد a، عاوتاني هنا كنشوف كنلقى راسي بلي راني بلوكي، كنمشي كنحسب، لاحظوا معايا كنمشي كنحسب لا ليميت ديال f de x موان ax، هاد العدد اللي كيخرج ليا هنا كنحسب لا ليميت ديال f de x موان هاد العدد هذا فوا x. دونك الا خرج ليا واحد العدد b هنا تنقول باللي c de f admet une asymptote oblique. asymptote رجعنا للمقارب، oblique هي مائل. داكور une asymptote oblique de direction la droite d'équation y كتساوي ax plus b au voisinage de plus او moins l'infini. دونك فاش غادي نجي نرسم هاد y كتساوي لي ax بلس b، فهنايا هي هاد لا دغوات هادي اللي بالاحمر. داكوغ شنو كندير؟ كنجي مثلا باش كنبغي نرسم واحد لا دغوات كنجي كنعوض x بواحد واحد القيمه. مثلا عوضت x بصفر كنمشي كنشوف شحال تخرج ليا y، كنعوض x بواحد وكنشوف شحال كتخرج لي y. نورمالمون بوغ تراسي اون دغوات فانا كيخص يكونوا عندي جوج ديال النقط، كنجي كنعوض وكنرسم. داكوغ كنرسم جوج نقط وكنربط بيناتهم. بالنسبه ل سي دو اف كيفاش كتكون؟ فقلنا اون اسامبتوت سي دو اف كتبقى غادا وكتقرب لينا لهذيك لاسامبتوت. دونك سي لا ميم شوز ايسي. لاحظوا معايا عندي لي 4 كا بوسيبل هما هادو. دونك لا فونكسيون غادا وكتقرب ليا لهاد لا دغوات كي طون روج. سي بون. دونك هادي في الحاله الا كانت اف دو اكس موان ا اكس كتساوي ليا بي. Par contre, il a خرجت ليا f de x moins ax كتساوي ليا l'infini. Donc هنايا في هذا لو كا الا كانت عندي لا ليميت de f de x moins ax كتساوي ليا plus او لا moins l'infini تنقول بلي c de f admet une branche parabolique de direction la droite d'équation y est égale à ax au voisinage de plus ou la moins l'infini. Donc كنجي donc branche parabolique قلنا la fonction غادي automatiquement غادي تكون غادا وكتبعد على ديك la droite d'équation y est égale à ax. Donc comme vous voyez ici عندي هنايا لا droite qui est en rouge هي la droite d'équation y est égale à x. قلنا كنعوضوا x بواحد لا فالور وكاش كنلقاو y. داكوغ وكنعوض x بصفر خلاص راه هي صفر. دونك y est égale à x دائما كتمر لينا من لو بوين 0 0. دونك هنايا عندي لا فونكسيون f لا كورب ديال f فغادا وكتبعد ليا من هاد لا برانش هادي من هاد لا droite هادي، ولكن او ميم طون واحد الوقيته في لانفيني كتبقى موازيه ليا مع لا droite qui est la droite d'équation y est égale à x.
هنايا غادي نشوفوا quelques remarques très importantes اللي كيسهلوا عليا الخدمه. داكوغ في quelques questions ما كنبقاش عاد كنطول في لو طرافاي ديالي. فانا je vais vous donner des remarques qui sont très importantes اللي غادي تستعملوهم من بعد. Donc des fois كيعطيوكم مثلا montrer que la droite d'équation y est égale à x plus b est une asymptote oblique. Donc باش نلقاو بلي عندنا c'est une asymptote oblique كنجي كنحسب لا ليميت ديال f de x. Quand x tend vers l'infini كتخرج ليا l'infini. من بعد كنمشي كنحسب لا ليميت ديال f de x quand x tend vers l'infini. شحال شنو كيخرج لي؟ كيخرج لي واحد العدد a. من بعد عاوتاني كنحسب لا ليميت ديال f de x moins ax باش كتخرج لي باش كيخرج لي واحد العدد. داكوغ عاد كنقول باللي فوالا راه هاد سي دو اف ادمي اون اسامبتوت اوبليك. هنايا فاش كيكونوا ديجا عاطيني ليكواسيون بلا ما كنطول على راسي الخدمه بهذا الشيء كامل كنجي كنحسب. دونك il suffit de vérifier que la limite ديال f de x moins هاد لا فونكسيون اللي عندي هنايا ax plus b خاص تخرج ليا صفر. مثلا voyons un exemple. عندي هنايا on considère la fonction f. هذه راه تعطات في واحد ليكزامان ناسيونال ديال 2020 كيقول لك on considère la fonction f définie par f de x هي x sur 2 plus 1 plus ln de x sur x. La question قال لك montrer que la droite d'équation y est égale à x sur 2 plus 1 est une asymptote oblique. Donc هنايا بلا ما غادي نجي عاد نحسب la limite ديال f de x quand x tend vers l'infini ونحسب عاوتاني f de x sur x عاوتاني f de x moins ax. non غادي نجي غنحسب لا ليميت ديال f de x moins هذيك ليكواسيون اللي عاطيني هنايا x sur 2 plus 1 غنجي نعوض f de x بلا فالور ديالها اللي هي x sur 2 plus 1 plus ln de x sur x. puis je vais simplifier. donc كتمشي ليا x sur 2 مع x sur 2 1 مع 1 تتبقى ليا لا ليميت ديال ln de x sur x. هاد لا فالور اللي عندي هنا وحنا عارفين بلي لا ليميت ln de x sur x quand x tend vers l'infini هي 0. donc voilà j'ai obtenu هاد الريزولتا هادي f de x moins ax plus b كتساوي 0. donc راه c de f admet une asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. d'accord. هنايا علاش au voisinage de plus l'infini؟ donc هنايا خاصني ندير نورمالمون plus l'infini غير j'ai oublié de la mentionner. la deuxième remarque هي فاش كيطلبوا منا اننا نشوفوا لا بوزيسيون ريلاتيف دو سي دو اف اي لا دروات دي ديكواسيون y est égale à x plus b. هذاك الشيء اللي قلت لكم قبيله ما كنكونوش عارفين واش لا كورب كاينه فوق ديك لا دروات اولا من تحتها. دونك هذه هي اللي كنقصدوا بها لا بوزيسيون ريلاتيف. Donc, il suffit tout simplement d'étudier le signe de f de x moins ax plus b. D'accord. كنشوف واش غادي يخرج لي un nombre positif او لا un nombre négatif. مثلا لاحظوا معايا هنايا في هذا لو كا هذا عندي ax عندي هاد لا دروات هذه كي طون روج هي واحد لا دروات ديكواسيون y est égale à ax plus b. دونك هنايا هذه اللي مثلت لكم هنا هي مثلا لا كورب سي دو اف هذه سي اربيتريرمون. دونك هنا كنقول بلي سي دو اف كاينه فوق لا دروات ديكواسيون y est égale à x plus b. هذه نورمالمون سي اون اسامبتوت اوبليك. وفي هذا لو كا عندي سي دو اف سو هاد l'asymptote. d'accord. elle est sous la droite y est égale à x plus b. donc كيف ما كتشوفوا معايا هنايا وقتاش كتكون au-dessus de la droite d c'est lorsque f de x moins ax plus b elle est supérieure ou égale à 0. le deuxième cas lorsque عندنا f de x moins ax plus b est inférieur ou égal à 0 هنا كنقولوا بلي c de f est au-dessous de la droite يعني كنكونوا في هاد le cas هذا. c'est bon. et la dernière remarque هي فاش كيقولوا لنا لي سوليوشن دو ليكواسيون f de x est égal à x plus b. دونك فاش كيطلبوا منا اننا نلقاو لي بوين دانترسيكسيون ديال c de f ديال واحد لا كورب مع اون دروات d مع لا دروات مع اون دروات كيلكونك. دونك هنايا كنقول كنحل هاد ليكواسيون هادي f de x est égal à x plus b et j'essaie de trouver les valeurs de x هما اللي غادي يمثلوا ليا لي زابسيس دي بوين دانترسيكسيون ديال c de f مع هذيك لا دروات. d'accord. donc voilà on vient de finir le cours ديالنا. après غادي نحط لكم une vidéo اللي غادي نشوفوا un exemple complet. d'accord. من des examens nationaux باش غادي نطبقوا هادشي اللي شفنا دابا. donc j'espère bien انكم تكونوا فهمتوا معايا لي برونش انفيني. et si vous avez des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم ليا في les commentaires. et voilà je vous dis au revoir حتى la vidéo جايه ان شاء الله.